دابا هذه هي الطابليه اللي بغينا نطبعوا، هما هادو، ها هما لي زيتيكات اللي درنا افيك دي لوغو. دونك دابا غادي نوريكم كيفاش غادي نبريسيها. ها هي، ها اللوغو 3 كولور، داكور، بابي ترانسفير. دونك انا باغا نديرو في الجيب، ها هو حطيتو اي جو بريس. فوالا، لا ماشين خصها تكون 160. غادي نديرو، غادي نطبعو واحد الطابليات 3 كولور، غير اللوغو 3 كولور. دونك غنخدمو بهادي، هادو وهادو، وها لي روبير. هادو امبريميين ميغوار، اون مود ميغوار، يعني بالمقلوب، اون مود ميغوار. علاش؟ هادي حيت غنطبعوهم على بابي ترانسفير، بابي ترانسفير ديال سيريغرافي. دونك قبل ما نبداو، عندك ما عندكش بزاف، باسكو غنديرو غير دي لوغو صغار. دونك شنو غادي نستعمل انا؟ غادي نستعمل غير هاد خشبه عاديه، وغادي نحط عليها هاد الكارطون باش نخدم عليه باش ما تكرفصش ليا. وعندي ديجا الكادر ديالي مصايب ساهل، درت لي 3 لوغو او ميم طون باش نبقى نحط هذا الثاني الثالث. لا ما ندير كل كادر عندي الطابلو ديال. اسمحوا لي راه مازال يلا الخمسة الصباح هذه، دونك غتبقاو تسمعوا شي شويه ديال الصداع وكنهضر بشويه حيت الناس مازالين ناعسين. دونك هنايا درت غير كارطونه عاديه، هي اللي غادي نبقى نحط هنايا ونخدم على ليغو ديالي نورمال. فوالا، انا ملي غادي نبغي نحطها غنوريكم كيفاش غادي نحطها. هنا دايره لاكول دو طابل، دايرها في هذا باش ما تكرفصش. الكولا ديال الطبله، الناس ديال السيريغرافي راه كيعرفوها، والناس اللي كيبيعوا المواد ديال السيريغرافي راه عارفينها. علاش كتليق هذه؟ كتليق فاش كنبغيو نفيكسيو شي حاجه، مثلا بغينا نطبعوا على الثوب، الا ما درتيش ليه هذا لاكول، هذا راه ماشي البيدو ديالها، هذا راه هي كتكون في قاعه ولا سبراي. حنا كنديروها باش تثبت الثوب اللي غادي نطبعوا عليه. دونك باش ماشي مثلا انا غادي نجي نطبع 2 الوان ولا غادي نعاود 2 مرات وغادي ندير الثوب هكا، الا درتو بيان سور غادي يمشي ويجي، ما غاديش يتثبت، غيزلق. مثلا نجي نطبع هذا التيشيرت، الا ما كانش مثبت بلاكول هكا غادي يبقى يمشي ويجي، دونك غادي تخسر لك الطبعه. هذا هو الدور ديال لاكول دو طابل، داكور. دونك ها هي كيفاش كتكون. هادشي كافي لي، ونسد البيدو، ولكن نمسح ليه الفم باش ملي نجي نعاود نحلو ما يتعكسش. فوالا كنصبها مزيان، ما محتاجاش هاد المسافه كامله، غير شويه. هاد لي ريزيدو، هادشي لي ريزيدو زعما هادشي اللي زايد ما نخليهش، نمسحها مزيان كومسا باش تخافي ترانكيلمون. هيا غير غتجبد تنشف شويه غتلصق. اللوغو فيه بليزيور كولور، فيه 3 ديال لي كولور. فوالا كاين هذا، ها هو لي روبير ديالو، وهذا ها لي روبير ديالو، وهذا ها لي روبير ديالو. دابا هادو امبريميناهم، ديزي امبريمي ميغوار اون مود ميغوار،
حيت غادي نديرهم على بابي ترانسفير، غنطبع في ترانسفير. دونك غادي تشوفوا هاد الكتابه مقلوبه. فاش انسوليت، فاش بغيت ندير لانسولاسيون، شنو درت؟ هاد الماء هو اللي كنسميوه لو نوارسيسور، اللي كيكحل في الكاك باش كيولي بهاد لا كولور، هاد لا بريونس. واه هانتوما شفتوا مقلوب. داكوغ. غادي تخدم هكا اون فيرسو. داكوغ. دونك ها هي خشبه. هادي غير كابونا نورمال ديال لاجوندا، درتها باسكو عندي واحد الذبحه هنايا باش ندير فيها الكولا. دونك هذا كونطر بلاكي نورمال كنخدم فيه. داكوغ. هذا الكادر ديالي، هانتوما شفتوا لي روبير. انا درتهم كاملين هنا، 1 2 3 باش نخدم نغطي هادي، نخدم باغ اكزومبل هادي هي الاولى، غنغطي هادي وهادي ونخدم بهادي. عاوتاني ملي غادي نسالي غادي نحيد الغطاء على هادي ونهبط الكادر ديالي ونخدم بهادي، عاوتاني لا ميم شوز لهادي. دونك شنو هنايا غادي ندير؟ هنا غندير الكولا، هنا الكولا ديال الطبله. الناس اللي كيخدموا تيشيرت يعرفوني علاش كنهضر. سلاكول الكولا ديال الطبله باش كتفيكسي الورقه ولا الثوب ما كيمشيش. انا غادي ندير في هذا البابي، هذا سميتو لو بابي ترانسفير ديال السيريغرافي، ما كيخدمش لشي حاجه اخرى من غير السيريغرافي. كيبان لك ورقه نورمال، ولكن هي الا قررتيو مزيان راه مشمعه من هنا ومن هنا. دونك كندير هكا ياك سكوتش. انا نورمالمون ما عندي ما ندير بسكوتش، غير باش هاد السكوتش نورمالمون هنايا الكولا غير باش نسابي، انا ما مسالياش باش ندير لي ديتاي، باش نوريكم كيفاش نديرو. عاد من بعد انا غادي ندير الكولا باش نخدم، غير باش نتوما تفهموا اكواسير هادي اللي خاف راسو ما يجيبهاش مزيان ما يلصقهاش ما يخدمش مزيان، غندير لها هكا جايه مسونطريه ما كاينش مشكل. غندير سكوتش هنايا اللي هو نورمالمون كنحط الكادر ديالي هاني هنايا سونطريجو، ونسد هادو ونخدم غير بهادي لا كولور اللي بغيت. اذا بوغ هاد لا ميم شوز بوغ هادي عاوتاني نخدم بها نفس الطريقه هادي ونفس الطريقه هادي. وهنايا باش غادي نشد انا هاد الكادر كامل درت ليه غير هاد الطراقات والكارطون، ما نصدعش راسي باسكو ما عنديش اون غروند كونتيتي 500 ولا 600، ما غنحتاجش ندير عاد البيزاكرات وداكشي ولا هذا. كاين نحط هادي ونضرب طاف طاف طاف. انا هبط شويه بورطابل باش تشوفوا مزيان. فوالا هادي طاق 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 كتولي الكادر، وهذه كلها بزوزه هكا. غنمشي غير في الطبله ديال ما قداش نوقف ولا شي حاجه، نمشي نهز هذا الكادر ديالي نحط باسكو الورق حدايا ونستفهم هنايا، نخدم ونستف حدايا. فوالا دابا لاكول ها هي ولات مزيانه. داكوغ. ها لو بابيي ترانسفير هو هذا. فوالا هذا هو اللي غادي نطبع فيه لي 3 كولور. هو كيبان لك عادي ولكن مشمع. فوالا فيه واحد لا بريونس. دابا ها لاكول ولات مزيان بحال اللي قلت لكم.
راني غادي نحطها هنا. ها هي لصقات هانت بحال الثوب. فوالا هذا هو الدور ديال لاكول. ندير لها شي روبير. نجيب هادو اللي بغيت نطبع. هذه اون كولور، هذه اون كولور وهذه اون كولور، حيت هما نورمالمون دايرين هكا. هاهما كيفاش خصهم يكونوا هكا. هكا انا باش ما نتخابقش درت هاد لي روبير. دونك انا ملي كنحط هاد الروبير وهذا صافي، ما بقاش عندي ادنى شك انها غادي تململ ولا غادي تخسر ولا، باسكو درت لي روبير ديالي من الاول. الا درت لهم غير هكا شويه غادي تلاحظوا. دونك هاد لي روبير مهمين فاش كيكون عندك بليزيور كولور. الا ما درتيش لي روبير سوا سور اي سيغتان ما غاديش تجيك الخدمه نقيه، غادي توسخ. فوالا 1 2 et 3 هما لي 3 كولور اللي عندي. هادو هما اللي غادي ندير هنا. نشوف لا كولور اللي بغيت الاولى اللي غادي نخدم بها هي اللي غادي نحط هنا الاولى، وهنيا هي فين غندير الروبير ديالي ديال الكادر. وهذه باش ما تبغزطنيش نلصقها بسكوتش غير لما نشد العبار مثلا. انا نوريكم باسكو ما غنكملش لا فيديو معكم، عندي بزاف الخدمه خصني نسالي هدايا. دونك نوريكم غير لو برينسيپ. ها هي عندي انا هذه هنا، وهي انا عندي هنا الوسط. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نجي هنايا جيسبر بيان كيبان. وي راه كيبان. دونك شنو غادي ندير؟ هكا هكا فوالا صافي. راه عندي مسونطريه، عندي مسونطريه مزيان. هاي مسونطريه دابا مزيان. نغطي هذه بهذه وهذه غنسد بها هاد الجناب. نوريكم الجناب مزيان. فوالا هذا غنسدهم طاق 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 اي جو طرافاي ترانكيلمون. فوالا وغنخدم عادي. سمحوا لي غادي نقطع لا فيديو حيت مازال تابعني بزاف الخدمه. دونك وريتكم لو برينسيپ بعدا. الا غادي نسالي لا بروميير كولور غنوريها لكم، ندوزو لا دوزيام كولور على تروزيام كولور. دابا حنا دوزنا الكري ودوزنا النوار الكحل. دابا كندوزو الصفر. راني بديت فيه غير باش نوريكم دو كوي ساجي اكزاكتومون. دونك ملي اللي كنحط هذه في البلاصه الاولى اللي حطينا فيها داك لو بابي ترانسفير. دوزنا الكحل دوزنا الكري. دونك دابا ندوزو لو جون. دونك ملي كنجي هنايا ها هو نتوما كتشوفوا انا دوزت الكري دوزت نوار بقى لي لو جون. غندوز لو جون دقه وحده صافي. فوالا عاوتاني نبقى غادا لا ميم شوز. انا واحد تراساج درتو هنايا في الاول باش يجي الغوبير هو هذاك. فوالا ها هو لو بابي اللي هضرنا عليه راه البابي ترانسفير ودرنا الكولا. فوالا الكولا كتشد ليا كتفيكسي لو بابي ديالي كتفيكسي. فوالا عاوتاني ندير دابا وحده نفس الشيء.
كنبقى غادا على هاد لو ريتم. فوالا كنسافي باسكو عندي بزاف دونك ما عنديش بزاف ديال الوقت اللي نوريكم فيه، مي جوست بور افوار اون ايدي، غير باش يكون عندك يكون عندك الطريقه، غير يكون عندك طريقه كيفاش تخدم فاسيلمون. واخا تكون جالسه دابا انا خدامه جالسه يعني ماشي واقفه، دابا غير باش نصور لكم مزيان تبان لكم. وقفت. هذه غتبان لكم مكمشه من هنا ومحروقه، واخا مكمشه ومحروقه غادي نسرحها غنسرحها، غادي تجي هي ما غايكونش حتى بروبليم فيها باسكو عندي ديجا الكولا لتحت، دونك ما غايكونش عندي ان بروبليم فيها. دونك انا غادي نقطع لا فيديو ونكمل الخدمه. هادشي كنمشيو كاع على لي كولور هكا، كنمشيو عليهم كاملين، دونك يا با دو سوسي بور لي زوت كولور، دوزناهم بنفس الطريقه. فوالا دابا الناس عاد بداو كيفيقوا شي شويه، دونك غادي تبقاو تسمعوا الصداع شويه في الزنقه. فوالا دونك انا غادي نقطع على فيديو دابا، سمحوا لي غادي نكمل. هذه غير لاغاكل الصغيره. دابا هذه هي الطابليه اللي بغينا نطبعو، هما هادو، ها هما لي زيتيكات اللي درنا افيك دي لوغو. دونك دابا غادي نوريكم كيفاش غادي نبريسيها. ها هي، ها اللوغو 3 كولور، داكور، بابي ترانسفير. دونك انا باغا نديرو في الجيب، ها هو حطيتو اي جو بريس. فوالا لا ماشين خصها تكون 160 وهنا entre 10 à 15 secondes. 10 normalement, 10, 11, 12, très suffisante, largement suffisante. وها هي دابا نتسناو ملي غتسها هي صونات ياك، غادي نهزو لا بريس. il faut faire très attention. هادي خصك ضروري، حيت دابا خدامين بيد واحده، نورمالمون خصكم تخدموا بجوج يدين باش ملي تقلعها ما تقلعش الصباغه. وخصني نمسحو مزيان بحال كنبردوه شويه باش ما طيرش الصباغه. دونك il faut faire très attention. فوالا ولكن بشويه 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 بشويه. il faut utiliser les deux mains comme ça on est tranquille، ما غاديش تقلع علينا الصباغه. فوالا ها هي دابا غنديرو الطفلون نعاودو نطريسيو. سي جوست بوغ غاردي لا بريونس ديال فوالا. عاوتاني واحد 10 سكوند با بلوس. فوالا هاهي الطبعه. يلا دابا غنخليكم باش نكمل الخدمه.